اللي واحد يعاني ال drogue ولا يعاني الشباب الفاشل ولا يعاني المستقبل الضايع، يزيد يعاني ولاد الحرام. احنا هنا برشا فوق بعضنا نزيدوا نجيبوهم هكاكا. ولاد حلال مساكن وتلقى ما يعرفش امه من بوه، نولوا قطاطس احنا معناها يجيبوا يرمي وكا. احكي مع بنتك في دارها، تجيش تحكي كيك قلبي هكا هكا. ما عجبتنيش جملة معناها الفازة، ما خلتنيش معناها من كثر ما العباد جد ضدها، فما عباد جد معاها وفما عباد جد ضدها. ما عجبنيش رايها جملة معناها انت كي باش تجي تحكي مع بنتك وكل احكي معاها في دارك، معناها تقولها الحاجة ذيك حاجة خاصة بيك، mais كي تجي تحكي في الاعلام عنده الحق اي واحد ينقدك. مثلا كي تكلم انا، كي تكلم زياد المكي وكل وجاي ضدها وكل، انا برد لي على قلبي خاطر ما يجيش معناها شيء تحكي تقول بنتي ودرجة معناها ما يجيش. ما عادش تخزروا للعيب، ما عادش تخزروا للحرام، ما عادش تشوفوا. تو انا طفله jeune وكل، انا فهمت غيري صغار كلمة تجيبوا كلمة تهز تجيني معناها. انا اختي اللطف وكل تجي تقول لي عندي ولد حرام شنو نعمل؟ مش فازة معناها شنو هذيا تجي تتكلم وتقول عندي normal نقبل بنتي تعمل علاقة ودرا شنو، مش مقبول. المجتمع التونسي مجتمع اسلامي معناتها بالاساس. والله normalement انا في بالي هكا اسلامي، ما نعرفش كان نبدلوا هذيك حاجة اخرى. بما ان احنا نسينا شوي وكل، والله كل شيء نسيو كل شيء بالرسمي. تجي واحدة تقول لك انا معاها وتجي تقول لك normal وما يقلقنيش، يا اختي انا يقلقني، ما تحكيش هكاك، احكي مع بنتك في دارها، تجيش تحكي كيك قلبي هكا هكا. والله عندي قداش من سمعتها وانا نغلي نلم في الدار وانا نبدا نخرب انا نغني برسمي. ما تجيش هي تجي تحكي تقول normal تعمل علاقة معناها انت ولا ما نعرف، نحسهم توا صغار توا كل شيء يشوفوا فيه normal. تي هي مراة ما عادش خلتني نقدرها معناها كعمر وك carrière فاشل عندي انا، ما عادش خلتني نقدرها الحق تاع ربي. هذه سيناريست وكاتبه، سيناريست معناتها تكتب لنا مسلسلات وكاتبه معناتها تكتب في كتبها ويقراوها العباد. اي normalement ما تتكلمش هكا، normalement هي امراة متثقفه معناها ما تحكيش هكا. كان هي هكا معناتها وتروج لنا في افكار كيما هكا. اي voilà اش قعدت فيها يا اخي تونس سامحني. تي كان واحد يعاني ال drogue ولا يعاني الشباب الفاشل ولا يعاني المستقبل الضايع، يزيد يعاني ولاد الحرام. تي احنا هنا برشا فوق بعضنا نزيدوا نجيبوهم هكاكا. تي حرام والله حرام، ما عادش يخزروا لحتى شيء، ما عادش يقولوا حرام ولا عيب ولا كل شيء، لا jamais. ولاد حلال وتعبين فما بالك. صحيح تو ولاد حلال مساكن وتلقى ما يعرفش امه من بوه، نولوا قطاطس احنا معناها يجيبوا يرمي وكا، معناها لا يعرف امه لا يعرف بوه لا يعرف شي زحمة، وواحد يفهم شوية وكل معناها. لو فات الفازع قدامك شنو تقولها؟ توا قدامك تخيلها قدامك. الحق نقولها يا طا معناها بما انها انا متربيه وكل شيء ما خلتنيش معناها نخزر لها كمنظر باهي، انا نتفرج فيها معناها قبل مسلسلاتها القدام وكل كانت تعجبني، اما كالراي نتاعها الحق ما عجبنيش. نقولها ثبت روحك امان وفكر شوية وخمم شوية، وكان انت هذاك رايك نحترم رايك، اما خليها عندك ما تجيش تحكيه في الاعلام خاطر عندي الحق نجاوبك.